المغرب نحبوا ولا نكرهوا، عندنا فريق قوي. انا شفتهم يلعبوا وشفت الفريق تاعنا نتاع الجزائر، يعني كاين فرق بين المستوى نتاع الجزائر ونتاع المغرب. اللاعبين تاعهم احسن من اللاعبين تاعنا، هذه نقول حقيقه. انا شاهدت المغرب وشاهدت الجزائر وتبعتهم تبعتهم مليح. سي محفوظ، معليش، انت شاهدت المنتخب الجزائري؟ شفت المنتخب مليح. شاهدت المنتخب المغربي؟ شفت المغرب. عندك صح. tactiquement كيف تشوف tactiquement الحوار؟ الاخرين ils sont plus forts علينا. شفنا يحطوا بالون، خرجوا، يرجع له اللور، يعاود يعطي له، يجيو طالعين ويلعبوا، يلعبوا كرة القدم. même انتوما ما فرح ما زهيتوش. ال football يقول لك tu dois te faire plaisir، ما كاش. انت تمد 250 مليون، ما يعرفش يدير un contre، ما يعرفش يدريبلي واحد، mais c'est pas possible. لا كنت ترمي في الدراهم، اما لا نوليو كاع نلعبوا، ما كاين شيوخ، نوليو نلعبوا. اعطيونا الاموال، احنا كاع احنا جزائريين، اعطيونا كاع الدراهم لينا. كيف احنا تعطيوناش؟ تعطيونا على زعما يلتيو les jeunes، les jeunes كارين حياتهم، خارجين يسبوا، خارجين ينعلوا. لو كان stade peut-être 60 mille كانت ممكن كش ما يديروا. Non, c'est pas comme ça. Ça, c'est une fausse politique. La vraie politique, اسمح لي، لا نكمل هذه ونسكت، من بعد نهضر على الباقي. هضر انا ال club تاع هذا، je dois réagir. هنا السلطات s'ils veulent une bonne politique، لازم ال football يعاود يولي في قيمته. les jeunes كي يزهاو يشوفوا ماتش باب يخرجوا، ما يكسروا، ما يقولوا slogan politique، ما يقولوا والو. هذه الناس غلطه، يقول لك واقيلا alors خليهم يتخلطوا، ما خليوناش يتخلطوا، هكذا اللي يكثر الشيء. C'est une honte. انا كي نشوف des joueurs يخلصوا des sommes pareilles pour un jeu pareil، ومن بعد يقول لك la réaction تاع ال président vers l'arbitre، نقولوا يا سيدي لانه هو ما ينجمش يروح تما في ال terrain يهضر مع les joueurs. l'arbitrage ثاني ما كانش في المستوى. اسمح لي، نهضروا شوية ونفهموا بزاف. La réaction تاعهم vers l'arbitre, peut-être ça se comprend peut-être، بصح l'arbitre honnêtement نحانا les corners اخي هكذا. و des coups francs. و les coups francs، صح، جاونا les corners وجاونا les coups francs، ما ماركينا ما تيرينا ما لعبنا. donc نهضروا بكل صراحه، صح يزعف كي ما عطاناش les corners هادوك، صح يزعف لان corner ممكن ça se peut تنجم تماركي، تنجم كذا. coup de pied arrêté تجي. صح، هذاك انا ما نتكلمش على les arbitres لان les arbitres خلاص ما عارفين، ما كان لا نهضروا على les arbitres. ممكن هذا المستوى تاعو هكذا l'arbitre، ممكن دار بالعاني، ممكن ماشي بالعاني، je ne sais pas، ما نعلمش بالغيب. ولكن انا نهضر، اني نهضر معك اللعب يعني. اني نهضر معك طريقه لعب ما كاش يا ناس، ما كاش طريقه لعب، بح كما يقولوا دراري صغار، بح ما كاش. يعني يقول لك واش هذا اللعب هذا؟ كان لعبنا شوية وكذا، واش عليه؟ ما ندير ماتش. واش عليه تخسر؟ واش عليه لعبت وخسرت؟ mais ما لعبناش، ارمي برك في السماء. ابن عمي انا حشمت نخرج نعيط، كيفاش تلعب في السماء؟ هذا حط ال ballon، ça veut dire que الخدمة اللي كانت تندار ما كان حتى خدمة خويا. ممكن sur le plan physique شادين physiquement ممكن، بصح sur le plan organisation de jeu nul خويا، y a rien du tout. يكونوا معايا d'accord، الا اللي ما يحبوش، اللي يقولوا نحبوه، هادوك اللي راهم يقول كيفاه وكذا وممكن وعلى يهضر. نهضر هكذا خاطرش تغير. شفنا يحطوا بالون، خرجوا، يرجع له اللور، يعاود يعطي له، يجيو طالعين ويلعبوا، يلعبوا كرة القدم. même انتوما ما فرح ما زهيتوش. ال football يقول لك tu dois te faire plaisir، ما كاش. لا بصح ندير حاجة واحدة اخرى. نولي لك باش نتحدثوا ايضا. لا لا، نزيد كلمه، ما توليليش كاع ولا حبيت كاع. انا لا، لازم الوزير يتدخل ويقول للمسؤولين اي حبسوا les sommes faramineuses، والو راكم راهم يبزعوا، راهم يمدوا بزاف يا خويا، وتحبسوا لنا هاد ال football les sommes faramineuses parce que c'est une insulte للناس ولا لكرة القدم. C'est une insulte que des joueurs prennent des sommes énormes، ما يعرفوش يلعبوا كرة القدم، certains ما يعرفوش يلعبوا كرة القدم. الرياضة أو كرة القدم في بلادي هي لعبة تشبه كثيرا، مثل ما أقول ولا وأكررها دائما، تشبه كرة القدم ونحن لا نمارس كرة القدم. هذه الرياضة تشرف عليها السلطات بطريقة غير سلسة وغير قانونية. يا أخي، هناك 1000 المليار ضخت في هذه البطولة في العشرية الأخيرة فقط. هذا مبلغ كبير وكبير جدا. نتحدث عن العصابة وما أخذته من هذا البلد. يا أخي، في كرة القدم هناك عصابة موازية للعصابة السياسية أو أكثر. أواصل، عندما نتحدث عن الأرقام التي قدمتها حكيم وقلت هناك فرق. يعني غيرت الثوب كلية، 19 لاعب، 12 لاعب، 11 لاعب. يا أخي، سوف أقول كلام ربما سوف لن يعجب الجماهير العريضة لهذه الأندية. ليس هناك فريق عريق في الجزائر. عندما نتحدث على فريق مثل المولودية أو الوفاق أو الاتحاد أو الشبيبة ونقول بأن هذا الفريق عريق ولديه ألقاب وهو عملاق إفريقي، يا أخي، الشبيبة التي وصلت إلى نهائي كأس الكاف بضربة حظ، يا أخي، اليوم تغير يعني التشكيلة بنسبة 100%. هؤلاء اللاعبين سوف يحملون قمصان الشبيبة. هل نتحدث على فريق عريق في ظل تواجد لاعبين شباب لم يلعبوا ولا مباراة في إفريقيا؟ هذا أولا. ثانيا، عندما نتحدث عن الأموال التي يقال بأنها تضخ بطريقة غير قانونية في هذه الفرق، لنسأل: من أين لهؤلاء بهذه الأموال؟ هناك البلديات والولاة يقومون بضخ أموال بطريقة غير قانونية في أندية لكرة القدم. عندما أنت انتخبت أنا أو غيري أو أنت أو رضا على هذا رئيس البلدية أو ذاك، أنا لم أختاره لكي يمول هذا الفريق لكرة القدم، اخترته ليقضي على البطالة، على السكن، لإصلاح يعني الطرقات وما إلى ذلك. اليوم السلطات تتفرج على هذا المفعول به وهو كرة القدم في الجزائر بتواطؤ الرؤساء. عندما تحدث هذا الوزير عن الرؤساء السابقين، أنا أستثني قيدوم رحمه الله. يا أخي، قيدوم قام بسن بعض القوانين يشهد له التاريخ بأنه أراد أن يبدأ في بناء يعني مستقبل زاهر لهذه الرياضة. لنسأل من هم في صدام مع بعض المسؤولين. لنسأل من هم رؤساء هذه الأندية؟ أي من المستوى يتمتعون به؟ كيف حالهم من الجانب المالي؟ الكل كان موظف عادي، اليوم هو ملياردير. لنتساءل. مستوى ما كانش يعني. شوف رضوان، أنا سمعت دوكا وزدت انت يعني اكدت على الحاكم، يعني كان هجوم شرس على الحاكم هدايا. انا نقول لك دار اخطاء تقديريه. لا، ماشي تقديريه، لا. تقديرية تاع كيف تقديريه؟ Faute d'appréciation. Faute d'appréciation.